الصحة المستدامة. سونيتا ناظر. أرحب بكم مستمعينا مجددا في حلقة اليوم، ومجددا أرحب بضيفتي العزيزة دكتورة لما تألة، الاختصاصية في أمراض الأنف والأذن والحنجرة هنا في باريس. أرحب بك مجددا دكتورة لما، شكرا لإلقائك الضوء على ملف اليوم: ما هي أسباب السعال المزمن وما هي علاجاته؟ الآن سنجيب عن أسئلة مستمعينا. هم إذا أرادوا أن يتحدثوا معك، شريف يتصل بنا من ليبيا طبعا سنأخذ اتصالك يا شريف. إذا أردتم التحدث مباشرة إلى الدكتورة لما تألة، الوسيلة سهلة جدا، هو الاتصال بهذا الرقم 0033-969-323314. من الممكن الكتابة إلي على صفحة الفيسبوك، على الفيسبوك لايف، أيضا على صفحة الصحة المستدامة، وعلى رقم الواتساب التالي 0033-607299497. إذن عبد الله الكحيلي بيقول بدنا بث مباشر يا سونيتا. نحن مباشر يا عبد الله، منك عارفتك. إذن نواصل. ومحمد كتب لنا على صفحة الفيسبوك بيقول: شكرا لكم على هذا البرنامج الرائع والمفيد. أرجو الإجابة على سؤالي التالي: عندما أكون مسافرا في الأرياف نتيجة لظروف العمل، أعاني كثيرا من الرعاف، خاصة إذا تعرضت للغبار أو الدخان. في هذه الفترة الأخيرة إذا اشتد الحر يزداد علي الرعاف، يعني أعتقد طبعا عندما سيلان الدم من الأنف، نزيف الأنف. نعم، إذا ماذا ننصح؟ مزبوط، هي بفصل الصيف على الجفاف. طبعا على الجفاف بيصير جفاف بالوعاء اللي بينزف. يعني بينزف بسهولة. هلأ النصيحة لإله بقول له أول شيء قبل ما يروح على هالمناطق ياخد معه في بالصيدليات كريمات أو مراهم خصوصي لهالموضوع، لترطيب الأنف ويعني يعني لمنع النزف، يعني مخسرة. طبعا ما بقى أعرف الكلمة مخسرة. بس طبعا إذا استفاد منها خلص فينه يعملها يعني دائما لما يروح على نفس المنطقة. بس إذا ما استفاد يعني ضل يتسبب بالرعاف معه، يعني ينزل دم من أنفه، مفروض يشوف طبيب ليعمل التخسير. نعم، شكرا. إذا نواصل معك. وهبة كتبت لنا على صفحة الفيسبوك بتقول: ممكن معرفة نوع الحساسية اللي بتكون فقط عطاس وعند الصباح تحديدا؟ إذا العطاس والحساسية طبعا يعني مفروض تعمل يعني مثل فحوصات للتحسس. طبعا هون يعني هون وبكل بلد موجودة. فينك تعملي فحص دم. بفحص الدم ممكن تعرفي شو نوع المحسس، أو عن طبيب التحسس أو أي طبيب عنده هالخبرة بيعمل لك اختبارات تحسس على الجلد، بيحدد لك نوع المحسس طبعا. نعم. هل تعتقدين أن هذه الاختبارات جيدة؟ هناك من يشكو أنها تثير يعني ما فينا تثير نوبات أحيانا. نعم. لا بس يعني أول شيء بضل مراقبه شوي الطبيب، يعني لأنه بيحقن يعني كميات إشانتيونات صغيرة كتير، عينات يعني من طبعا من المحسس طبعا. نعم. فندخل جرعة من المحسس طبعا أكيد. نعم. بس يعني قليل كتير ما بنسمع أنه بيصير هيك، يعني إلا إذا عنده كتير أو هيك كان حظه للمريض. بس يعني غالبا عادة بيضل المريض ناطر شوي بعد ما يعمل شو اسمه، يعني تعمل له الاختبارات مشان إذا صار ما صار يعني يكون يؤخذ بسرعة يعني. نعم. شكرا. عنا سؤال أيضا على الفيسبوك لايف من مستمع أو مستمعة: ما هو علاج الربو المزمن؟ إذن طبعا هناك علاج للربو المزمن. لا، في هيدي طبعا ما أنا اختصاصي أنا الربو، يعني نعم. هي اختصاص صدرية بس دائما نعم. يعني علاج الربو المزمن بقى في إلى أدوية سنجولير حسب بقى الفحص اللي عمله حسب العمر، وفي إلى بخاخات كمان الفانتولين والكورتيزون. يعني بقى المريض الطبيب هو اللي بيقرر حسب نوع الربو اللي معه، حسب النوبات اللي عم بيصير معه يعني. بس عادة وإذا معه يعني لقوا تحسس بالدم بيعطوا مضاد هيستامين كمان بنفس الوقت. نعم. شكرا دكتورة لما. فراس
التكريتي بيسأل ما هو عنوان الدكتورة لما؟ عنوان الدكتورة لما هنا في باريس. ما بعرف فراس إذا فيك تجي، ما بعرف من أي بلد عم تكتب لنا، ولكن دكتورة لما تعالج هنا في باريس. إذا أردت العنوان طبعاً. فمن الممكن أن نعطيك إياه خارج الهواء. عبد الله الكحلي كتب لنا بيقول: هل هذه المعلومات صحيحة؟ السعال المزمن لدى النساء متطور أقوى منه لدى الرجال، ما يجعلهن أكثر عرضة للسعال المزمن. السعال المزمن الذي يستمر لفترة زمنية طويلة يكون مرهقا جدا، كما أنه يرافقه مجهود بدني يؤدي إلى استنزاف الطاقة الجسدية ويؤدي إلى مشاكل في النوم. إذن طبعا أكيد يعني متعب جدا السعال. يعني تخيلي واحد بيضل عم يسعل مثلا مدة 6 شهور. نعم. متعب، بيعطي آلام عضلية، بيعطي مثل ما قال يعني ممكن أحيانا ما يقدر ينام بسبب السعلة. يعني طبعا نعم. أكيد يعني هيدا يعني شغلة مفروغ منها، يعني معروفة إنه مرهق يعني السعال المزمن. نعم، شكرا. أحمد إدريس وضع رقمه على صفحة الفيسبوك، يود أن نتصل به. إذن من الممكن ربما الاتصال بأحمد الآن خلال هذه النصف ساعة الأخيرة. نواصل معكم وهناك أسئلة أيضا وضعت على صفحة الفيسبوك. محمد أو بالأحرى يا دنيا صابرين، إذن سؤال على صفحة الفيسبوك: أنا عندي مشكلة، كل فترة أصاب بالرشح والإنفلونزا وبعد أعاني من سعال وألم في الصدر أثناء السعال. ما العلاج المناسب لهذه الحالة؟ والأوتار الصوتية عندي بتتعب ويختفي صوتي لمدة يومين. طبعا هي كلها يعني مجموعة من الأعراض بتكون غالبا إذا يعني بيصير معها جريب متعدد أو كذا مرة، الأفضل بنصحها أنها تاخد لقاح الجريب أول الشتاء، أو اللي بينعطب يعني بحدود بهالوقت بهالفترة أو بأكتوبر يعني. بعدين تجرب كمان مضادات الهستامين إذا بتضل عمت يعني الجريب دائما مستمر، ممكن يكون حالة كمان تحسسية. كمان تجرب مضادات الهستامين خصوصا بمرحلة الشتاء. وفي بالصيدليات كمان في رافعات مناعة يعني خصوصي اسمها سولاسيل، فيتامينات هيك شيء مجموعة فيتامينات يعني هي في مجموعات مخصصة لالتهابات الطرق التنفسية. نعم، شكرا دكتورة. لما نواصل معك وفتحية علي بتسألك على صفحة الفيسبوك: هل استخدام أدوية الضغط المرتفع تسبب أو يسبب السعال؟ هلا حكينا عنها. طبعا في أدوية ممكن تسبب السعال، بس يعني ما السبب الرئيسي. يعني الأسباب الرئيسية اللي حكيناها قبل أهم من دواء الضغط. آخر شيء إذا شكينا بدواء الضغط ممكن نوقفه فترة ومنشوف يعني. بس طبعا معروفة يعني إنه في أدوية ضغط بتسبب سعال. نعم، شكرا دكتورة. لما أحاول أن أقرأ على كل الوسائل التي يستعملها مستمعون للتواصل معنا، سواء الهواتف النقالة أو الصفحة. إذن سنواصل طرح الأسئلة. وسؤال وصلنا من دادا السالك متالي بيقول: عندي سؤال للدكتورة لما: هل التهاب الأذن يسبب في بعض الأحيان الشعور بالدوخة وعدم التوازن لفترة قصيرة ثم تزول في ثوان ويعود الشخص إلى حالته الطبيعية، علما أن الشخص المعني مصاب أيضا بالتهاب الجيوب الأنفية؟ طبعا ممكن طبعا سبب كتير رئيسي للدوخة هي التهابات الأذن اللي كانت الوسطى أو الداخلية يعني. بس هيدي اللي عم يحكيها بالثواني هيدي غالبا بتطبق أكتر أو بتمشي أكتر مع الفيرتيج بوزيسيونيل أو دوار الوضعة. هيدي اللي بتيجي من الأذن الداخلية، هي اللي بالثواني يعني. بينما إذا واحد معه التهاب أذن ما بتيجي ثواني وبتروح، يعني بتضل فترة مستمرة. نعم. شامي الدمشقي يرسل لك بأطيب التحيات. شكرا شامي الدمشقي، طبعا انه هو من سوريا، ابن بلدي. نعم. نواصل معك دكتورة لما، وطبعا هناك أسئلة وصلت على الواتساب، على رقم الواتساب. سؤال من العراق: دكتورة لما، نسأل عن كيفية تقوية السمع عن طريق الأطعمة والوقاية من فقدان السمع.
إذن هل هناك أطعمة تؤدي إلى تقوية يعني السمع؟ حتى أقول لك في أطعمة بتقوي السمع، ما بعرف، يعني ما سمعت نعم. أدوية بتقوي السمع. يعني طريقة الحفاظ على السمع طبعا الابتعاد عن الضوضاء، عن الضجيج. هلأ اللي بيشتغلوا بالأماكن اللي فيها ضوضاء كتير، فيها ضجيج كتير، مثل المطارات، مثل الأشغال، يعني الحفر وهالشغلات، نعم. طبعا إجباري لازم يحمل نضع وقاية، يعني سماعات، يا أما بوشونات، يعني سدادات سدادات بالأحرى، أذنية، سدادات. أو فعلا يعني ماسكات. يعني لا يعني طبعا هلا صاروا الكل بشغلهم بيحملوا، يعني حتى رئيس العمل بيكون مسؤول عن هالموضوع. نعم. إذن ليس هناك من أطعمة، الأفضل حماية طبعا، الأذنين عن طريق بس أطعمة إسا ما في كتير أطعمة يعني ربما في المستقبل أطعمة تقوي تقوي عصب عصب السمع. السمع. نواصل معك. والآن من قطر، من وفاء، بتقول أنا شديدة التحسس من المواد الكيميائية لدرجة أصاب فيها بالتهاب. تتحدث عن المنظفات في في المنزل. كتير إذا معروفة. ما الحل دكتورة لما؟ ما الحل الوحيد؟ يعني هيدي حتى المنظفات، يعني ممكن ما تكون آليتها، يعني آليتها تحسسية، يعني نعم. ممكن بس تخريشية المواد المتطايرة أو الطيارة. يعني نعم. هيدي حتى الأنتي هيستامين ممكن ما يفيد فيها. طبعا الشغلة الوحيدة الابتعاد، يعني المريض لحاله مفروض يبتعد عن كل المحسسات. يعني إذا ما في مجال تحط الماسك أو يعني الكمامة. نعم. شكرا دكتورة لما. نواصل معك واتصال يأتينا من أحمد من السودان. ألو أحمد. ألو. ألو أحمد، لا نسمعك أحمد، ما الذي يجري؟ ألو. ألو مساء الخير. سنعود. مرحب. ألو. سامعك. أهلا أهلا أحمد، كيفك؟ يلا بدي أسأل الدكتور. تسمعك الدكتورة لما، تفضل. أنا عندي مشكلة في الأذن. في الأذن، نعم. طبعا السمع ثقيل. يعني تقريبا يعني 8 سنوات. نعم. السمع منخفض. قابلت أخصائي في منطقة في الريف، يعني دكتور برا في الريف، في القرى برا. ما أخصائي كبير يعني. يلا اداني القطرة. طبعا استعملت القطرة للأذن، لكن ما عملت أي حاجة. سمع ثقيل يعني. سمعه ثقيل. إيه أوكي. لكن ما في وجع في الأذان، ليس ولا هناك في من ألم. يعني ما في أي حاجة. صار له فترة من زمان، من كذا سنة، ما من عدة سنوات. من 8 سنوات. ب8 سنوات ما رح تفيد لا قطرة ولا شيء. هيدي بيكون يعني السمع منخفض من العصب، يعني السمعي بيكون منخفض. والله منخفض. هي الحل الوحيد يعني ما بدها لا قطرات ولا أنتيبيوتيك ولا مضادات. حل الوحيد هي السماعات. هذا من النهاية يعني. السماعات، لكن ما فيها وجع. ما فيها وجع، هي ما بتوجع طبعا لما بينخفض السمع. لا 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 لا، ما فيها وجع، وبس السمع ثقيل، لكن أكثر في الأذان الأيسر. عفوا، في الأذان اليسرى. الأذن اليسرى. السماعة اليسرى معناتها. نعم. هلا هي بدها الأذن شغلتين. اليسرى. بدك تروح عند طبيب متخصص، يعني طبيب غالبا إذنية، يعمل لك تخطيط سماع، وعلى تخطيط السماع بيوصف لك السماعة. نعم. إذا هذه هي نصيحة الدكتورة لما. إذا كان بدك تتواصل معنا خارج الهواء أحمد، لا تتردد. كل التحيات لك وإلى كل مستمعينا في السودان. ننتقل إلى سلطنة عمان مع غالب، يود التحدث إليك أيضا دكتورة لما. أهلا وسهلا فيك غالب. ألو. مساء الخير، كيفك غالب؟ الحمد لله طيب، كيفكم؟ شكرا، سعداء جدا باتصالك. دكتورة لما عم تسمعك، تفضل. شكرا، منورين اليوم على الفيس لايف. شكرا، عم تحضرنا على الفيسبوك. أكيد. شكرا. أهلا فيك. أكيد. بعد على السيارة وأنا أسوق. شكرا على المتابعة والتقدير يا غالب، تفضل. العفو. أهلين دكتورة. بس دكتورة أنا عندي مشكلة بسيطة لما أعمل رياضة. أيوة. يصيبني بالسعال والزكام وكل شيء، يعني أمراض. بعد فترة رياضة ب10 دقائق أو ربع ساعة، وضيق في التنفس بعد. وبعد فترة ساعة ممكن يروح كل شيء، ومرات ممكن بعد يومين.
ممكن برات يعني يستمر النوبة بعد يومين. أول شيء بدك تستبعد ما يكون في يعني ربو مثلا، هي بدك تشوف طبيب صدرية يعني. بعدين في كتير كمان أحيان التهابات أنف بتصير نتيجة الجهد يعني كمان. يعني بهالحالات ما في يعني الحل الوحيد، يا اما بدك توقف الرياضه يا اما بدك تاخذ بخاخات انفيه قبل، واهم شيء تستبعد انه ما في ربو يعني. وطبعا فحص انف يعني ممكن، لانه كمان في القرينات الانفيه احيانا بتتضخم وقت الجهد يعني بالانف، ممكن تسد الانف، يكون عندك بالاساس القرينات الانفيه شوي منتفخه يعني. هلا كل شيء بقدر انصحك ممكن تجرب مضاد هيستامين، حبوب وبخاخ انفي. دكتورة بس أنا ما عندي ربو الحمد لله، بس وبعدين صعب أنا أترك الرياضة صراحة. طيب لكن يعني مثل حياتي الرياضة. معك حق أكيد. لكن لا، مفروض مثل ما قلت لك جرب مضاد هيستامين حبوب، حبة مساء قبل بكم يوم يعني من الرياضة، وبخاخ أنفي كورتيزوني قبل الرياضة للبخاخ. موميتازون مثلا اسمه بخاخ فينك تستعمله قبل بيومين 3 يعني. بخاخ بتحط بختين صباحا بختين مساء بكل منخار، بكل فتحة من الأنف. بكل فتحة. نعم. شكرا دكتورة لما، شكرا غالب على اتصالك بنا. تحياتنا لك وإلى كل مستمعينا في سلطنة عمان. أعلم بأنكم كثر تتابعون برنامجنا. شكرا لكم. نواصل دكتورة لما وننتقل إلى الفيسبوك لايف، إلى أسئلة الفيسبوك لايف مجددا. الشيخ مبارك كتب لنا: أنا دائما أصاب بالتهاب في الحلق خاصة بعد الاستيقاظ من النوم. إذن غالبا هي بتصير بعد الاستيقاظ من النوم، بيكون مثل ما قلت لك هدول اللي معهم يا اما معهم تحسسات مزمنه يا اما معهم التهابات جيوب مزمنه، بتكون السيلان يعني تكدست المفرزات بالليل. نعم. كمان نفس الشيء غسولات الانف بالماء والملح او بالسيروم الفيزيولوجي مع البخاخات الانفيه. نعم. سنسرع الوقع، لديك أسئلة كثيرة، لا أعلم كيف سنرد على هذا الكم الهائل من الأسئلة. نانوس لدوس كتبت لنا: عندي سؤال حلو اسمه اسم مستعار. سؤال: أعاني من مرض الحلق منذ 40 عاما. قالوا لي الأطباء إنه رح تشفي، فوصفوا لي دواء واحد هو سولاسي. هل هناك علاج جديد؟ علاج جديد؟ لا، كله على نفس النسق يعني. نعم. علاجات جديدة لا، هي مع عبارة عن التهاب بلعوم مزمن طبعا. نعم. سولاسي كويس، العسل هلا كنا عم نقول كويس، الزهورات كويس لهدول المزمن يعني. نعم. إذن يا نانوس أنا آسفة، ليس هناك من أدوية جديدة لهلأ بنستخدمه كويس كتير الثلاثي. نعم. نواصل. ورنا كتبت لك: ما سبب الشعور بضغط في الأذنين وكأنني في الطيارة؟ استعملت أدوية ولكن زاد الوضع سوءا وأصبح الضغط الذي أشعر فيه مع وجع في الأذنين. هي غالبا كمان التهابات نفير أوستاش، كمان كلها متعلقة بالتهابات الجيوب المزمنة والتهابات الأنف التحسسية المزمنة. كمان نفس الشيء العلاج بالأنتي إستامين أو مضادات الاحتقان مثلا الأكتيفيد كم يوم، والبخاخات الأنفية، هي كلها معلقة بالأنف طبعا. نعم. نواصل معك. شكرا دكتورة لما. نسرع الوقع أكثر لأنه كمان أسئلة الواتساب لم نهتم بها. نجيب من سوريا بيقول: ما أسباب وجود بلغم كثيف وبكثرة منذ حوالي 2 سنين ويوميا مع سعال خفيف، العمر 67 عاما مع الشكر؟ كمان له عدة مصادر كمان بلا فحص يعني صعب ينقال. ممكن يكون مثل ما قلنا الارتجاع المريئي، وممكن يكون السيلان الأنفي يعني. نعم. نواصل معك. لدينا 31 تعليق على الفيسبوك لايف، لا أتمكن من رؤية كل التعليقات، أنا آسفة ولكن سأحاول. سؤال من الواتساب من موريتانيا: عندي حكة حادة في الأذن وألم، أود أن أعرف ما هو العلاج. هي الحكة الحادة غالبا بتكون إكزيما القناة السمعية الخارجية، هي إلى قطرات معينة كورتيزونية، وزيت اللوز، زيت اللوز بننصح كمان يحطها، بتخفف الحكة.
شكرا دكتورة لما. نواصل معك ونأخذ أيضا سؤال من السعودية أيضا عن البلغم. سؤالي يحيى من السعودية بيقول سؤالي عن سبب البلغم الدائم، علما أني غير مدخن وعمري 42 عاما. هيدي مشكلة هلأ كنا عم نحكي فيها، مزمنة ومزعجة كتير، وما بنعرف أحيان منين بتيجي هالبلغم. يعني ممكن يكون هي بقى الطبيب لما بيفحص ممكن يكون من المعدة عم تيجي، وممكن على الأغلب تكون جاية من الأنف. يعني بدنا نغطي اثنين ومنشوف يعني. وأحيانا العلاج بيكون يعني ما بيعطي كتير نتائج، لأن بيكون في التهابات مزمنة يعني ما بتشفى بسرعة. نعم. نواصل معك دكتورة لما. وطه الخطيب كتب لنا من الكويت، شكرا لك يا طه على كلماتك اللطيفة، يهنئني طبعا على تكريمي في دبي. نعم شكرا. يقول من مسي على الدكتورة المعطاءة لما تألم، نشكرها على نصائحها. السؤال إذا شكرا. أمكن عندما يكون السعال حاد ويؤدي إلى خروج دم، ما هي إمكانية العلاج وما السبب؟ والتقيؤ المتعمد هل هو مضر بسبب ضيق في المعدة؟ شكرا على كل شيء. يعني لما يكون السعال كتير مزعج فينا أول شيء نعطي مضاد سعال. طبعا مضادات السعلة فيها مثل ما عم تحكي كودائين وهيك ما أنا منصوحة كتير، بس لحتى تهدي إذا في نوبة قوية ممكن نعطيها 4-5 أيام ما أكتر. وممكن نعطي كمان كورتيزون معها حتى نخفف النوبة الحادة والإقياءات اللي بترافق أحيان السعال الحاد يعني. نعم. من لبنان الآن، مساء الخير. بالنسبة للسعال لماذا يكون أكثر في فصل الشتاء؟ هل يجب التركيز على ضعف المناعة؟ وشكرا لكم على هذه التوعية المفيدة. شكرا لكم أنتم على المتابعة. لأنه طبعا الجريب والأمراض البلعوم الأنفي وهالشغلات كلها والفيروسية بتنشط بالشتاء طبعا مع الإنتانات الفيروسية طبعا. نعم. بتترافق السعالة إذن من الطبيعي طبعا. نعم من الطبيعي. نواصل وأسئلة أيضا وصلت على الفيسبوك لايف من شبكة أخبار جبلة والريف. استخدام بعض أنواع خافضات الضغط هل يسبب السعال المزمن؟ خافضات الضغط طبعا. نعم. هلا حكينا طبعا ربما لم طبعا. نعم. بهاء سيزار بيقول أعاني من حساسية أنف مزمنة، هل لها علاج وما هي الأعراض؟ طبعا يا أما سيلان أنفي مزمن، يا أما انسداد أنف مزمن، يا أما اثنين مع بعض. الانسداد نعم. والسيلان علاجها مضادات الهستامين والبخاخات الأنفية الكورتيزونية لمدة طويلة. نعم. نواصل معك دكتورة لما، وأيضا أسئلة وصلت على الواتساب. هذا السؤال وصلنا من ناصر، إذن كتب لنا من جيبوتي، بيقول عندما أنفخ بالون بفمي هذا الشيء يؤدي إلى ألم في الأذن على مدى يومين، هل هذا طبيعي؟ ممكن يكون عم بيسبب يعني كمان عم يعني يعمل رد لغشاء الطبل، ما بيصير كتير ينفخ لما بيصير عم توجعه أذنه، لأنه عم ينتقل الهواء عن طريق نفير أوستاش للأذن. نعم. إذن أواصل معك دكتورة لما. ومن العراق، أنت شايفة شو عم بيصير؟ أنا أحاول أيضا. إذن من العراق، دكتورة ما سبب ألم الأذن؟ ما سبب الطنين في الأذن اليسرى؟ ما سبب صعوبة التنفس؟ إذن هلا الطنين حديث طويل عريض، بس أغلب أسبابه للطنين يعني أحيانا بدون سبب، يعني في طنين بس أو مع نقص سمع أحيانا بيكون مترافق، وانسداد الأنف كمان، التهابات الأنف المزمنة، ضخامة القرينات، التهابات الجيوب، انحراف الوتيرة، يعني نعم. أسباب عديدة. نعم. كلها بتحددها الفحص طبعا. طه الخطيب نصحتي بالكورتيزون، بس قال لك عندي تحسس من الكورتيزون، هل هناك بدائل؟ نسيت شو كان معه. طه كان عنده، رح أقول لك، كان عنده سعال حاد يؤدي إلى ذكر أيضا التقيؤ المتعمد. إذا النوبة حادة قلت له فيه يستعمل مضادات السعال، بس طبعا فترة بسيطة مو فترة طويلة. نعم. نواصل معك دكتورة لما، وسنأخذ أسئلة من الفيسبوك لايف. ما هو سبب الشعور بضغط في الأذن دائما مع ألم؟ ذكرنا أيضا ولكن بشكل سريع. غالبا نفير أوستاش. غالبا نفير أوستاش. حمزة بيقول عندي صعوبة في التنفس ليلا، ما هو السبب؟ شكرا.
غالبا كمان مشاكل الأنف، ضخامة القرينات والتهابات الأنف المزمنة، تحسسية وبجوز ما تحسسية كمان. باسل القبلاوي، أجمل تحية للدكتورة ولك سونيتا. ما هو حل الأنف الحساس؟ أنفي حساس جدا، يتحسس من كل شيء تقريبا، خاصة في الصباح باكرا، أعطس كثيرا. ولكم أن تتخيلوا أيضا ماذا يحدث لي أثناء التحسس الربيعي. معه تحسس قوي كتير. نعم. مضادات الهستامين طبعا، والبخاخات الأنفية مع غسولات الأنفية لما بالماء والملح لما يكون في نوبة عطاس قوية كمان. نعم. نواصل معك. ورامز بيقول هل مشاكل الغدة الدرقية يمكن أن تسبب احتقان في الأنف والأذنين؟ ما بشكل مباشر، لا. نعم. إذا نواصل معك وإلك تحية من مالك أسطفان. الأذن تعشق قبل القلب أحيانا. شكرا مالك. شكرا. هذا للدكتورة لما تحية خاصة. نواصل. أيضا عبد الله بيقول من العادات البيتية التي نستخدمها عند التهاب الأذن هو وضع الزيت الساخن والثوم. هل هذه الطريقة صحيحة؟ ثوم في الأذن لم أسمع يعني بذلك. بس الزيت مو كتير ساخن، يعني زيت فاتر أو زيت يعني يعني درجة عادية، يعني لا بارد ولا ساخن بالأذن، بس بحالات يعني الحكة الأذنية الخارجية. نعم. أشكر الجميع على كل التعليقات التي وضعت وعلى كل الأسئلة. للأسف وقت البرنامج انتهى. أرجوك جوابي سونيتا. نعم. إذن آخر سؤال لأنه من العراق. السؤال هو عن رشح البلعوم. لم أفهم الرشح بالبلعوم ما الذي يعنيه. يعني كله الرشح بس شو بده نعم. يعني منه؟ ما هي النصيحة؟ نصيحة يعني إذا رشح لحاله ما بس شرب السوائل نعم. والمخافضات الحرارة لأنه فيروسات، بس نعم. إذا استمرت وصار إنتان بكتيري لازم ياخذ أنتيبيوتيك. يعني هو عادة الزكام على مدى ما بده شيء غير 5 بس أيام. خافضات حرارة. نعم. إذا في حرارة وسوائل فقط. جهاز المناعة سيعمل طبعا. أم حسين بتقول أحلى طلة، نشكرك ونشكر الضيوف، لك محبتنا. شكرا. لكم أنتم أيضا كل محبتي. شكرا لكم على هذا الكم الهائل من الطاقة الإيجابية ومن المحبة للدكتورة لما ولي. شكرا لكم. نحن نشعر بأنه مهمتنا هي طبعا التوعية والوقاية، وإذا أنتم شعرتم بالرضا فنحن سنشعر أيضا بالسعادة والرضا. نسهر على صحتكم مع أفضل الأطباء الذين يشاركون معنا في مهمة التوعية والوقاية الصحية والطبية من مونتي كارلو الدولية. شكرا جزيلا دكتورة لما تألى. كالمعتاد مستمعونا بحبوك كتير، يتفاعلون معك دائما. شعور متبادل. شكرا. أذكر بأنك اختصاصية في أمراض الأنف والأذن والحنجرة هنا في باريس. كل التحيات لكم مستمعين. عودة إليكم غدا مع حلقة جديدة من الصحة المستدامة. أتمنى أن تكونوا على الموعد. إلى اللقاء. باي باي.